تمويل من مشروع الغذاء العالمي. هذا المشروع من قبل سنة ونص عملنا زي بايلوت بروجكت في منطقة الخليل ويطا حتى نقوم بتجريب هذا البرنامج وإذا بنقدر نكبره أو لا. طبعا كان يستفيد من البرنامج 2600 مستفيد، 600 عائلة. هلا احنا بعد سنة ونص قررنا انه نوسع احنا والدبليو اف بي نتيجة التقييم وكل هاي القصص انه نكبر البرنامج. وفي منطقة الخليل اضفنا كمان منطقتين اللي هي سموع وبيت عمار، وفي منطقة القدس منطقتين اللي هي حزمة وعناتا. هلا عدد المستفيدين اللي بدنا نستهدفهم حوالي 4833 عائلة، طبعا ضمن معايير. احنا في بداية شغلنا بنأسس لجنة في كل منطقة بنشتغل فيها، بتكون مكونة من البلدية وكمان من المؤسسات اللي بتكون موجودة في البلد فعالة، وطبعا كمان لها شروط. لازم هاي المؤسسات اللي بدها تشارك في اللجنة المحلية انه تكون مرخصة من وزارة الداخلية، تكون فعالة، حسنة السمعة إلى آخره من المعايير. بعد هيك بنحط اعلان في المنطقه المستهدفه انه عن الاعلان عن البرنامج حتى الناس تعرف وين تيجي تعبي البيانات تبعاتها، وبنحط المعايير كمان في نفس الاعلان على اساس انه الناس اللي ما بتنطبق عليهم معايير ممكن انه يعني يفهموا انه ما يجوا يسجلوا في البرنامج. Just so you know, you can come to us and say how many his name is. اسمعي تسجيل تعبئة الاستمارة للمستفيدين. طبعا بتكون فيها تفاصيل كتير هاي الاستمارات لازم تتعبى. بتاخذ مساعدة هاي منظمة تاني جامع طارق. هل عبيتي هذا الاستمارة من قبل؟ الأسئلة الموجودة في الاستمارة والله ماشي حالها، بس في شغلات يعني بتبقى خاصة. هل استنيتي في الدور كثير؟ والله نستنى يعني طريقة بعيدة كثير عنا، يعني المنطقة في المنطقة الجنوبية يعني شهرية وادي النصارى، يعني مجي عموني بعيدة. رح تكون طريقة الاختيار بشكل ثاني؟ والله انه كويس ونظام وشيء. الله يعيني أول مرة طبعا بعرفها. وهل أنت راضية عن هاي الطريقة التعبئة؟ هل أنت شو رأيك؟ دخلتها كتجربة، إنه مرة في أشياء يعني، بس إني أول مرة هيك. إن شاء الله يعني هيك يطلع شيء بوضع هالعيشة هي اللي عايشة. بصراحة أنا ما عنديش، أنا تعلمت الشغل هون، يعني أول يوم لما تيجي على الشغل شغل جديد عليكي بتلاحظي إنه بتتغلب أنت في الشغل، بس بتصير يعني إنه بتحفظ الاستمارة عن غير بعد شوي بتصيري تاخذ إيدك على الاستمارة، فبتصيري تشتغلي أسرع وتنجزي أكثر وتنتجي أكثر. هلا لما إجينا كلنا أول يوم حسيت إنه ما أنجزنا لأنه إحنا ما كنا متعودين على الاستمارة هاي، لأن لاحظوا كل واحد جاي من تخصص مختلف. وأول مرة أنا بشتغل مثلا بالCRS هاي، أنا كنت أشتغل في مشاريع ثانية بس ما عمري أنا اشتغلت على مشاريع مثل هاي، فعشان هيك أول ما تلاقي يعني اي صدمه او اي عقبه تلاقيك لما بتواجهك لما تشتغل الشغل اول مره. وبحكي لك انه احنا صعبنا كلنا من الاستماره، بس مثلا صار ثاني يوم ثالث يوم اخذنا على الشغل، صار الشغل طبيعي والمعاد وننتج بسرعه. هل عمرك عبيت هاي الاستمارات من قبل أو اشتغلت على تعبئة الاستمارات من قبل؟ أنا اشتغلت على مشروع H2 مع الصليب الأحمر في تعبئة الاستمارات، هي شبيهة بهي الاستمارات بس إنها على شكل أصغر شوية، مش بالحجم هذا، مش بالكبر هذا، كان مشروع أضيق شوي يعني، بس إنه يعني عندنا خبرة بتعبئة الاستمارات، عندنا خبرة بالهاوس هولدنج، زيارات الناس صادقين في المعلومات العقارية؟ لا بالنسبة يعني ما بتقدر تقول أكثر من 60%. أنا بقول نسبة الدفاع ماكسيموم يعني بس 40 حسب الناس، ما هو الناس مستويات، في ناس بتكون صادقة 100%، في ناس بتعطي معلومات خاطئة بتعتقد إنه تخبش يعني بتتبع المعلومات إنه أحسن، وفي ناس تعطيش معلومات إلا بالغصب يعني مش بالسهولة. تقوم اللجنة بفرز الاستمارات
بتفلترها حسب على اساس انه هن عارفين في المنطقه المستهدفه هذا يستحق وهذا لا. عندي طلع اسمه فيش، طلع اسمه عندك وفيش عليه ابدا. اسمعي، انتوا اشتغلتوا فيه اللي هو قضيه التسجيل. قضيه التسجيل كانت من خلال موظفين CRS. مظبوط. طبعا هذا عمل احنا بنشيد في جهودهم. الشباب اشتغلوا قديش هذاك عدد الافراد؟ 5 لحظه بس وقفتني. هم اشتغلوا صح. والشباب ما يعني اعطوا من جواتهم وبزياده وقت، يعني المفروض انه يعبي 25 او 30 استماره، عبى 35 و40 استماره. وكانوا جادين باعتبار انه صار يجي ناس من خارج المنطقه، ناس موظفين، ناس معهم تصاريح، ناس من الشؤون، الكل يسجل. وفي ناس احنا ملاحظين انه سجل استمارتين وثلاث من عند 3 موظفين مختلفين. فاضطرينا احنا كلجنه نطلع للشؤون، نطلع لمكتب العمل، نطلع شؤون الموظفين. جبنا كل الاسامي المستفيدين اللي هم خارج اللي هم حسب المعايير مشان احنا نفرزهم. جينا قبل بيوم افرزناهم، وهي كمان اليوم عملنا بنفرز. بعد ما يفلتروها كمان من موظفينا بقوموا بتشييك بنقوم بادخال هذه الاستمارات على الداتابيز اونلاين لل WFP. قديش هذا النوع؟ بعدين ال WFP بتعمل رن للسيستم، بتطلع لنا انه هدول مثلا تختار 10% من المستفيدين هدول قوموا بزيارتهم للتاكد، بسموها استماره التحقق. الموظفين تبعونا بقوموا بزياره هدول المستفيدين وبيعبوا استمارات للمستفيدين. هدول الاستمارات كمان بندخلهم كمان مره على الداتابيز اونلاين. كمان احنا بكل منطقة بنشتغل فيها بنختار دكاكين نشتغل معها. الدكاكين هاي إلها معايير محددة حتى نختار. كمان احنا مشارطين على الدكاكين انه يجيبوا والمستفيدين انه يشتروا بس المنتوجات اللي بتساعد في دعم الاقتصاد الوطني الفلسطيني.